كنت جدا مبسوط صراحة، كأني ابني الجديد. ايش بولا؟ ايش؟ يلا. لا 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 تعض، قاعد بعض الشام يا اخوان. لا تعض، لا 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 تعض، تعال. لا لا لا. okay ثاني مش مشكلة. اي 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 اي. بس ولا. والله صحتين يا حب، صحتين. وانا فكرتك صايم زي الكبار. والله صحة وهنا. طب اصبر امسك لك اياها، اصبر اصبر يا اخي. ايوه ايوه خليك هيك شوي شوي. ماما بفكر اجيب هذا بما بلش تعود علينا، اجيب كم هيك بعد فترة المكاو الكبير الازرق واصفر واخضر، بيجي هذا الكبير عرفتي؟ والله انه حلو. بدنا ماما لازمنا. والله انا حابة حديقة طيور اصلا. اسمعي والله شفت ترى موجود بنفس السوق اللي جبنا منه. نعمل تذكره بدينارين برا على الباب. واللي حابب يحضر. والله انه بيطلع حلو. انا معك. قد كلامك؟ انت وياهم ان شاء الله، وشبكات اياد ان شاء الله عند باب العمارة. ماما اقول لك شو تجيبي؟ شو تجيبي؟ بلبل من هناك بيجيكي هون. لا بلبل صغير، بدنا المكاو هذا الكبير. عرفته. والله انه مرتب. والله مرتب حلو. وبحكي لضيوفك السلام عليكم. طب بتحب الحرباية؟ في حرباية هيك ماما هيك طويلة. ما بتطلع لك هون على السما. بعدين ما بيجي هلا هون على الاسود بتغير لونها، بتروح على الازرق بتصير لونها ازرق، بتروح على الاخضر بتصير لونها اخضر. صح. سبحان الله ما بعرف. بتجيب حرباية. هلا اسمع سيبك من الحرباية، خلينا على الببغاوات. والله انهم كائنات لطيفة. شفتي كيف تعود علينا؟